اذا اخواني اخواتي، معنا اول ابليكاسيون غنتكلموا عليها هي تون ان راديو، اللي من خلالها غتبقاو تستمعوا للراديو باللغه الفرنسيه، وفيها حتى الانجليزيه الاسبانيه، اللغه اللي نتوما حبيتو راها كاينه. دونك غادي نجي انا، غادي تلقاو نورمالمون نتوما عندكم هنا انستالي. انا عندي اوفغير حيت ديجا انستاليتها، دونك جو في كليكي سور اوفغير كوم سا باش غادي نفتح لابليكاسيون قدامكم هكا. فوالا. دونك الا طلعت لكم واحد لاباج في الاول فيها مثلا في ان اسي غراتوي 30 يوم ايتترا، كليكي على انولي اولا رجع باللور، يعني ما تحاولش انك تدخل ليها، حيت هذيك راه كتسمى ابليكاسيون بايونت، انت ما ديرهاش، دير يعني رجع وصافي غيعطيك الغراتويت، راه هي هذه راها مزيانه. دونك شنو تنديرو؟ تنجيو الاخوان لهنا لهاد ثلاثه الشريطات، كنبرك وكنجي لباركورير، ها هي كنكليك على باركورير وكنمشي لبارلونغ. فوالا كنهبط لتحت، غنلقى بارلونغ كيف ما تتشوفوا، ها هي لتحت هادي، غنكليك على بارلونغ وغادي نختار لا لونغ اللي انا بغيت، اش من لغه بغيتي تستمع للراديو بها. دونك غادي نمشيو غادي نديرو مثلا لا لونغ فرونسيز، راه كاين الاسبانيول، كاين لونغلي، شوف كل واحد شنو فين شنو باغي. فغنكليك على فرونسي، تيقول لك شنو بغيتي، واش بغيتي ميوزيك موسيقى اولا بغيتي سبور اولا ايميسيون ديبا. ايميسيون ديبا سافو دير برامج وحوارات ايتترا، داكشي اللي فيه المواضيع والنقاش. انا غادي ندير ايميسيون ديبا لان بغينا نسمعوا الناس كيهضروا. كاين اكtualité يعني شنو واقع حاليا في العالم، كاين اغ اي كولتور يعني فن وثقافه، الكوميديا ايتترا ايتترا. دونك كاين اكtualité مزيانه، وتقدروا ديروا حتى دي زيميسيون ديبا موند، يعني حوارات ونقاشات يعني عندها علاقة بالعالم بأسره. دونك شنو نقدروا نديرو؟ مثلا نختاروا اكtualité، نكليكيو عليها باغ اكزومبل بحال هكا، غادي تجي غادي تلقى لاكtualité اون ديريكت كورونا فيروس، كاين عاوتاني لو غران ديريكت. فوالا دونك غادي تشوفوا نتوما القناه اللي تعجبكم، كاينه ار اف اي حتى هي زوينه كتعجبني كنتصنت ليها. مي انا ما غاديش ندير هادشي كامل، غادي نجي وغادي نقترح عليكم ديروا ديجا غوشيرش وغادي تلقاو هادو اللي غادي نوريكم انا اللي كنخدم بهم هما هادو. عندك هذا فوالا، هادي مزيانه تقدروا تعتمدوا عليها، سي تري امبورطون. لما كتكليكي عليها نورمالمون هي ديال فرانس كولتور. الوغ لما كنكليكي هنا شنو كنلقى كاع هذوك الحلقات اللي دازو وكيكونوا اونغيستري. دونك لما كتمشي مثلا فرانس كولتور غادي تكليكي غتلقى ديجا الموضوع بادي، ما غاديش تفهم مزيان شنو هو لو سوجي ولا كيفاش بدا وشكون اللي كيهضر. هنا كتلقى ديجا اونغيستري، كتشوف انت الموضوع اللي تقدر انه مثلا يهمك. مثلا عندنا هنا كومون فير ريديماري لونيفرسيتي باغ اكزومبل، جو في كليكي ونسمعوا كيفاش كتكون يعني Bonsoir, entrons ensemble dans le temps du débat, comme tous les soirs, du lundi au vendredi sur France Culture entre 18h20 et 19h. À l'ordre du jour ce soir, en partenariat avec le journal La Croix et Béatrice Bougnol de ce journal, comment faire redémarrer l'université. غتسمحوا لي غنقطعوا لان غادي تقدروا انكم ديروا هذا الشيء هذا بوحدكم. فريمون اللي بغيت نقول لكم هو ان اللي كيعجبني انا في فرانس كولتور هما انه كيجيبوا لما كيبغيو يناقشوا واحد الموضوع كيجيبوا دي سبيسياليست ديال داك لو دومين، فريمون دي بيرسون اللي يستحقوا انهم يجلسوا وتستمع ليهم. نورمالمون كاين مثلا الحلقه كتكون فيها تقريبا واحد 40 دقيقه. الوغ انت الا جلستي مع راسك واحد 40 دقيقه وتصنتي الفرنسيه في النهار، راه ما بحالك حتى شي واحد، ما بحالك حتى واحد. تنقول لك راه سي تري امبورطون. كاين عاوتاني ار اف اي كنتصنت ليها، فوالا هي هادي اللي هنايا، هادي ار اف اي، ونورمالمون فيها يعني كتلقى اون ديريكت، كتقدر تكليكي على كاينه اون ديريكت، وهنايا كتلقى هنا لونغيسترومون ديال الحلقات اللي دازو حتى هي بنفس الطريقه ديال فرانس كولتور، كتكليكي عليها داكوغ وكتستافد حتى هي كذلك، راها مزيانه. دونك هاد الجوج هادو الا درتيهم ومشيتي معاهم راه سي ديجا با مال. وهذه ماسكي بالابرا سي دي سيتون اسبانيول، راه كنستمع عليها حتى هي وصراحه زوينه بزاف كتعجبني. Muchísimas gracias, Begoña. ¿Qué tal ha ido esta tercera semana de confinamiento? Bueno, buenos días a todos.
Bien, la semana ha ido mejor y desde luego con unas mejores perspectivas. Podemos tener una... فوالا الاخوان كيف ما شفتوا والاخوات كذلك، هو ان هاد لي دوز ابليكاسيون يقدروا يعاونوكم بزاف ديال لا لونغ يعني فرونسيز. كاين فرونس كولتور اللي هي ديجا هكا اونغيستري، كاين فرونس كولتور لايف راه تقدروا ديروها يعني اون ديريكت. لما غتكليكي على غوشيرش دير فرونس كولتور غادي تلقاها وتكليكي عليها صافي كتولي عندك هنايا في الباز دو دوني هي هذه. حيت انا عندك لي ريسون يعني اللي فتحتيهم اخر مره، وعندك ار اف اي حتى هي راها مزيانه تقدر تعتمد عليها. والان اخواني اخواتي غادي ندوزو للمقطع الخامس اللي غنتكلموا فيه على لابليكاسيون الثانيه اللي عندها علاقه بالقراءه والسمع كذلك، يعني دي زيستوار اون فرونسي اي كاينين دوطخ لونغ اوسي. غادي نعرفكم على هاد لابليكاسيون وكذلك نعرفوا كيفاش نقدروا نتعاملوا معها وشنو هما المزايا ديالها ان شاء الله نشوفوها كاملين في هاد الفيديو. فخليكم معنا دائما، المقطع غادي تلقاوه في هذا الجانب، تضغطوا على الفيديو باش تقدروا تتبعوا معنا المراحل.